كل يوم عاشوراء، بس شلون؟ الناس تردد كل يوم عاشوراء وكل أرض كربلاء، معناها كل يوم تشوف ظلم وتسكت، انت خارج عاشوراء. يعني الموضوع مو بس حكي، لازم كلنا نصير ويا الحسين بأعمالنا. كل يوم تغض نظر عن حق مظلوم فانت ما كنت ولا حتصير ويا الحسين. عاشوراء مو بس عزاء، عاشوراء سلوك. شلون الواحد يقدر يمشي بطريق الحسين بشكل صحيح؟ إذا تريد تمشي بدرب الحسين صح، لازم توقف ضد الظلم، لازم ترفض الذل وتحب المظلوم وتواسي. كل واحد بينا لازم يقتدي بأخلاق الحسين حتى يقدر يقول كل يوم عاشوراء وكل أرض كربلاء.